تعالوا اليوم وياي نسوي لنا قهوة مثلجة. صراحة كنت قاعد وما عندي شيء، فقررت اسوي شيء جديد وغريب الصراحة، واني اصلا مو من عشاق القهوة، فقلت يلا خلينا نسوي لنا قهوة ونجرب ايش يطلع ويانا. بديت اضيف الكميات بعد ما سألت الاهل، قلت لهم شلون ما اعرف، قالوا لي جيب خاشوقتين مي وخاشوقتين قهوة. طبعا هاي الخلطة مال القهوة، الصراحة انا مو من عشاق القهوة، ما احبها، بس راح اجرب هذا اليوم واعطيكم رايي فيها. بعد ما خلطنا القهوة بدينا نضيف الحليب حتى يصير الشكل perfect مثل ما يقولون. المهم شقيتها وتدمرت، وكان لازم انظف المكان من جديد لان سويت هوسه. بديت انظف المكان وشلت الاغراض اللي ما احتاجها، شلت المعدات وبديت امسح الميز حتى يكون مكان نظيف. طلعت القالب مال الثلج او الكوب مال الثلج. المهم هذا شكله كلش حلو. ضفت الحليب وضفت المكونات اللي سويناها قبل شوي بالخلاط، صار الشكل الصراحة تحفة، بس ما اعرف اذا كان لازم اضيف حليب اكثر او هو هذا الكمية المناسبة. المهم يلا خلينا نجرب وان شاء الله يكون فد شي يعجبنا. طبعا هذا شكل النهائي، المفروض كان نجيب حليب اكثر، ما ادري هو كمية كافيه، ما اعرف، راح نجربه ونعطيكم.